تفضل. ليش؟ لماذا؟ مع كل احترامي لهي الإنسانة يلي أنا والله أحبها قسما بالله، نعم قديرة جدا، أحبها جدا، سندياني، نعم. أنت ما عم تعطيها اليوم جائزة أفضل ممثلة، أقدر ممثلة، أكبر ممثلة، عم تعطيها سفيرة السلام، سفيرة السلام. طيب تمام. نذر علي يا سعاد يمه، نذر، اشهدي علي. من بعد ما أشهد الله، إذا الله نصرني لنسى كل شيء صار علي واروح على سوريا مشي من إربد حافية دا أوصل بصر الحريري. خنساء حوران حسنة الحريري يلي قضت بسجون الأسد، قضت قد ما قضت، وعندها شهداء، 7 شهداء عندها. يعني معلش معلش، انتو ليش عم تهمشوا هي العالم يلي قدمت لسوريا، يلي ضحت مشان سوريا؟ انتو متقصدين انكم تهمشوا هي العالم وتلغوها؟ ليش؟ ليش هي ناقصها جوائز؟ معلش، منى واصف ناقصها جوائز؟ عندها جوائز بتقلك انت، معلش لك بتقلكن عندها جوائز. طيب هي الإنسانة يلي قضت بأقبية السجون ما إلها تكريم عندكم؟ ما شفنا لها تكريم. يلي عندها شهداء، يلي قضت من مرار وعذاب، عندها 7 7 7، مو 1 ولا 2، عندها 7. ليش عم تهمشوا هي العالم؟ ليش عم تهمشوا هي المؤثرين، العالم يلي عم تدافع عن سوريا، قضت عمر طويل؟ ليش؟ ليه؟ ليه؟ ليش عم تكرهونا بسوريا؟ ليش عم تكرهونا انه ندافع عن سوريا؟ ليه؟ ليه؟ ليش عن جد ليش؟ سؤال مطروح لا لا للمسؤولين، ليش؟ الرجاء الرد علينا، ليش عم تهمشوا هي العالم؟ تحية إلى خنساء حوران أم الشهداء، حياك الله على راسي، أنا بكرمك.